مصمم انقيت هي الصورة لسبب شخصي. كان عندنا درج بالبيت مثل هيدا وعليه زريعة، وأنا وصغيرة ما كان فيني، ما مسموح أطلع لفوق، دايما حلمي أوصل لفوق، آخر شيء نهد الدرج ما وصلت. هلا كل ما أشوف درج أو طريق قدامي بعمل مجازي أو الحقيقي بحب أطلع وأوصل لفوق. شو ما كان. اسمي ناريمان، من طرابلس، عم بدرس ماستر بيولوجي بكلية العلوم. بعد بكرة بصير عندي 23.